السلام عليكم. طيب اليوم ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا هاد الليميت هادي في هاد لا فونكسيون هادي. عندنا الليميت كون x تنفير 5 الغاسين ديال 1 بلس 3x موان 4 على الغاسين ديال x موان 2 موان غاسين دو 3. دونك اول حاجه كنديروها شنو هي اننا كنغومبلاسيو كنديروا التعويض، كنغومبلاسيو x في هاد لا فونكسيون بار هذيك x0 اللي x تنفير x0، يعني الا كان x كي يؤول لواحد النقطه فكنعوضوا هذيك النقطه في لا فونكسيون وكنشوفوا شنو غادي تعطينا. دونك في هاد ليكزامبل اللي عندنا كون x تنفير 5 ديال هذيك كتعطينا racine de 1 plus 3x c'est-à-dire 3 fois 5 اللي هي 15 moins 4 كتعطينا x يعني 5 moins 2 هي 3 donc racine de 3 moins racine de 3. donc هنا كتعطينا 1 plus 15 هي 16 racine ديال 16 هو 4 donc 4 moins 4 sur 0 0 sur 0 هذه كنسميوها دي فورم انديتيرميني. دونك هنا خصنا نخرجوا من هذا المشكل ديال لا فورم انديتيرميني ياك. فهنا عندي في لا فونكسيون عندي الجذر، عندي لي غاسين، وعندي الفوق لتحت الموان والفوق الموان. دونك الا فكرنا غادي نحتاجوا الكونجوغي ديال هاد نسميوها حنايا بولينوم ياك، ولكن غادي يبقى دائما مطروح لنا المشكل ديال الاولى لان خاصه فيها الموان. دونك في هاد لا فونكسيون بالضبط عندنا الليميت كون x تنفير 5 فغادي نحتاجو الكونجوغي ديال التحتاني وغادي نحتاجو الكونجوغي ديال الفوقاني، بمعنى عندي 1 بلس 3x racine moins 4 sur racine de x moins 2 moins racine de 3. دونك هنا غادي ناخدو الكونجوغي ديال التحتاني، غادي تعطينا هي الغاسين ديال x moins 2 plus racine de 3 sur x moins 2 plus racine de 3. بوي غادي نحتاجو الكونجوغي ديال الفوقاني وغادي يعطينا فوا 1 plus 3x pardon plus 4 sur racine ديال 1 plus 3x plus 4. Donc limite quand x tend vers 5 donc هادي فوا هادي هي ايدونتيتي روماركابل متطابقه هامه، يعني هي 1 plus 3x moins au carré 4 fois 4 هي 16 c'est-à-dire moins 16 والفوق غادي تبقى ليا هادي دونك هي x moins 2 plus racine de 3. هذا الفوق. بالنسبه لتحت عندي هادي في هادي كذلك ايدونتيتي روماركابل، يعني الغاسين ديال x moins 2 au carré moins racine de 3 au carré هادي كلها فاكتور ديال الغاسين ديال 1 plus 3x plus 4. donc limite quand x tend vers 5 ديالاش ديال 1 plus 3x moins 16 x moins 2 plus racine de 3. وهنا غتكون عندي x moins 2 moins 3 1 plus 3x plus 4 égale la limite quand x tend vers 5 1 moins 16 هي moins 15 donc 3x moins 15
facteur de x moins 2 plus racine de 3 sur هنا عندي x moins 5 1 plus 3x plus 4. دونك في هاد ليطاب هادي الا لاحظنا شنو غنلقاو؟ الا عوضنا باكس هنا غادي تعطينا 15 يعني اكس ب 5 غادي تعطينا هنايا 15 موان 15 0 وهنا عاوتاني تعطينا 5 موان 5 0. دونك طحنا كذلك فورم انديتيرميني. مي المشكل بسيط هو ان هاد 3x موان 15 الا درنا الى فاكتوريزينا 3 غادي تعطينا هي الليميت quand x tend vers 5 ديال 3 x moins 5 ياك facteur de x moins 2 plus racine de 3 ولتحت غادي تعطينا x moins 5 facteur de 1 plus 3x plus 4. Donc هنا x moins 5 sur x moins 5 donc هي 1. شنو غيبقى لنا؟ غيبقى لنا الليميت quand x tend vers 5 ديالاش ديال 3 غادي يبقى ليا x moins 2 plus racine de 3 ولتحت غادي تبقى ليا 1 plus 3x plus 4. دابا الا غومبلاسينا x بهاديك 5 شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا 3 فوا الفوق غادي تكون عندنا 5 موان 3 5 موان 3 سيتادير 3 5 موان 2 سيتادير 3 دونك racine de 3 plus racine de 3 ولتحت غادي تكون عندنا 1 plus 3 fois 5 يعني 15 زائد 1 هي 16 racine ديال 16 هي 4 donc 4 plus 4. Donc هاد limite quand x tend vers 5 هي 3 2 racine de 3 ولتحت غادي تعطينا 8 par simplification غادي تعطينا هي donc هنا 2 وهنا غتبقى 4 donc هي 3 racine de 3 sur 4. Donc la limite ديال هاد la fonction هي 3 racine de 3 sur 4. كنتمنى هاد المثال هذا يكون مفهوم. شكرا على المتابعة ديالكم والسلام عليكم.